السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ المساعد الدكتورة رواء سالم حميد، حاصلة على شهادة الدكتوراه في اختصاص النيورال سيل أند تيشو انجينيرينج من جامعة كيل في بريطانيا. محاضرة اليوم هي راح تكون عن الخلية، وسوف نتعرف فيها على المكونات الموجودة في الخلية وأنواع الخلايا. All organisms are composed of either one cell, called unicellular, for example, bacteria, or more than one cell, called multicellular. For example, the adult human body consists of 40 trillion cells. بمعنى أنه جميع الكائنات الحية إما أن تكون متكونة من خلية واحدة، وبهذا تسمى وحيدة الخلية، مثال عليها البكتيريا، أو قد تتكون الأحياء من أكثر من خلية واحدة، وبذلك تسمى متعددة الخلايا، ومثال عليها جسم الإنسان اللي يحتوي حوالي على 40 تريليون من الخلايا. Cell can be defined as the basic structural and functional unit of life. التعريف البسيط للخلية هي ممكن أن تمثل الوحدة الأساسية التركيبية والوظيفية. والعلم الذي يدرس الخلايا يسمى بعلم السيتولوجي أو علم الخلايا. The study of cell is called cytology. Cells that are related or are similar to each other, as well as cells that function in a particular manner, are grouped together to form tissues. بمعنى أن الخلايا التي تكون متشابهة بالشكل وبالوظيفة وتؤدي وظيفة معينة تتجمع مع بعضها البعض حتى تكون الأنسجة. And the study of tissues is called histology. والعلم الذي يدرس هذه الخلايا أو الأنسجة تسمى بعلم الأنسجة. When we talk about the cell, it is important to know what is the meaning of cell theory and what are the three principles of this cell theory. Number one, all living things are made up of cells. Number two, cells are the basic units of life. Number three, all cells are produced by existing cells. تعتبر النظرية الخلوية أو نظرية الخلية هي أهم مبدأ أساسي في علم البيولوجي، حيث يشير هذا المبدأ على أن المخلوقات الحية جميعها تتكون أما من خلية واحدة أو من أكثر من خلية، وأن الخلايا هي تعتبر الوحدة الأساسية للحياة والتي تحدث بداخلها جميع الأنشطة الحيوية. والنقطة الأخرى أو المبدأ الآخر الأساسي أن جميع الخلايا تنتج من انقسام خلايا أخرى. All living cells can be divided into two groups: prokaryotic cells, eukaryotic cells. جميع الخلايا الحية تنقسم إلى مجموعتين. المجموعة الأولى هي الخلايا البدائية النواة، والمجموعة الثانية هي الخلايا الحقيقية النواة. Prokaryotic cells. Prokaryotic is a simple single-celled organism, unicellular, that lacks a nucleus or any other membrane-bound organelles. It is important now to know what is the meaning of organelle and what is the meaning of membrane-bound organelle. The word organelle means little organ, and each organelle has specialized cellular function. While the membrane-bound organelles are the organelles protected by a single or double membrane, such as mitochondria, endoplasmic reticulum, and Golgi complex. يعني المهم جدا أن نعرف معنى العضيات، شنو اختلافها عن الأورغان. الأورغانيل
هي عبارة عن little organ فتسمى العضيات، عادة تكون موجودة بالسيتوبلازم، وهذه العضيات قد تكون محاطة بغشاء منفرد واحد، أو قد تكون محاطة بدبل ممبرين، مثلا الميتوكوندريا تكون محاطة بدبل ممبرين، الاندوبلازميك ريتيكولوم، وكذلك الجولجي كومبلكس. بالنسبة إلى هذا النوع من الخلايا التي تسمى بالخلايا البدائية النواة، تكون فاقدة إلى هذا النوع من الأورجانيلز، إذن هي لا تحتوي على الميتوكوندريا وعلى جولجي كومبلكس وغيرها من العضيات، والمادة النواة تكون منتشرة في السيتوبلازم، أي غير محددة بغشاء نووي، أي أن البروكاريوتيك DNA found in the central part of the cell. هذه المنطقة الدارك هي تمثل النيوكليويد. وأيضا هذا النوع من الخلايا يحتوي على السيل وول like plant. مثال على هذا النوع هي البكتيريا. Eukaryotic cells, the other group of cells. Eukaryotic cell is a cell that has a membrane-bound nucleus and other membrane-bound organelles which have a specialized function. هذا النوع الآخر من الخلايا يسمى بالخلايا حقيقية النواة. هذا النوع من الخلايا الحقيقية يحتوي على النواة، والتي تكون محاطة، هذه هي النواة تكون محاطة بغشاء نووي، وأيضا تحتوي هذا النوع من الخلايا على العضيات التي سميت بالممبرين باوند أورجانيلز، والتي تمتلك كل منها وظيفة خاصة، مثلا وجود الميتوكوندريا، وجود أيضا الجولجي كومبلكس، ممكن أن نلاحظ وجود هذه العضيات اللايسوسوم موجودة embedded in the cytoplasm. Example على هذا النوع من الخلايا animals, plant and fungi. Animal and plant cell. All animals and plants consist of cells, and both animal cells and plant cells have cytoplasm, cell membrane, and a nucleus. But the animal cells differ from plant cell in the following points. Cell wall is absent in the animal cells, while it is present in the plant cells. Animal cells have one or more small vacuoles, while the plant cells have just one large central vacuole. Animal cells do not have chloroplast, while the plant cells have chloroplast. أي أن الخلية النباتية والخلية الحيوانية تمتلك السيتوبلازم، وتمتلك النواة، وتمتلك السيل ممبرين، ولكنها تختلف عن بعضها البعض في 3 نقاط أساسية، وهي أن الخلية الحيوانية تكون فاقدة للسيل وول، للجدار الخلوي، بينما الخلية النباتية تمتلك سيل وول. أيضا الخلية الحيوانية تحتوي على واحدة أو أكثر من الفجوات الصغيرة، أما الخلية النباتية فإنها تحتوي على فجوة واحدة كبيرة، عادة ما تكون in the center. أيضا الخلية الحيوانية لا تحتوي على الكلوروبلاست، أما الخلية النباتية فإنها تكون حاوية على الكلوروبلاست. In this slide, I will talk about the major differences between plant and animal cells. Plant cells differ from animals in the following points. Cell wall, the defensive walls of the plant. It is made of polysaccharide called cellulose.
يعني الجدار الخلوي يكون هو بمثابة الجدار الدفاعي في النباتات، ويكون متكون من البوليسكرايد التي تسمى بالسليلوز. أما الخلايا الحيوانية تكون فاقدة إلى هذا الجدار. الفاكيول، الفجوات. Plant cells have one large central vacuole that can take up to 90% of cell volume. And the main function of value in the plant cells are to store water and to provide structural supports in mature plants. أي أن الخلايا النباتية تكون حاوية على فجوة واحدة كبيرة تحتل حوالي 90% من حجم الخلية، وهذه الفجوة الموجودة في النبات لها وظائف معينة. الوظائف الرئيسية لها هي خزن الماء، وكذلك إعطاء الإسناد التركيب للنبات. أما الأنيمال cells have one or more small vacuoles، تحتوي على فجوات صغيرة قد تكون واحدة أو أكثر. And the main function of the vacuoles in animal cell are to store water, ions and waste. The other difference between the plant cells and animal cells is the chloroplast. Chloroplasts, they are present in the plant cells. These are packages of green pigment, chlorophyll, that is used to capture the light energy in the process of photosynthesis. أي أن الخلية النباتية تحتوي على الكلوروبلاست التي تحتوي على الصبغة الخضراء والتي تسمى بالكلوروفيل. يستفاد من هذه المادة في أخذ اللايت إنرجي، وبالتالي الاستفادة منها في عملية الفوتوسينثيسيس أو عملية البناء الضوئي. So the plants are able to take in a simple chemicals, water and salt from the soil and carbon dioxide from the air, and use them to synthesize complex molecules. Therefore, plants are autotrophs. They can produce their own food from the substances available in their surroundings. أي أن النباتات لها القابلية على صنع غذائها بنفسها، لذلك فإنها تسمى autotroph. While the animals take in a complex chemicals and break them down into simpler substances that can then be used by the body. This process called digestion, and the animals are therefore called heterotrophs. أي أن الحيوانات تأخذ المركبات الكيميائية المعقدة وتبسطها إلى وحدات أبسط، أو تكسرها إلى وحدات أبسط حتى يستفاد من عندها الجسم. هذه العملية نسميها عملية الهضم، ولكن الحيوانات لا تستطيع أن تصنع غذائها بنفسها، وعلى هذا الأساس فإنها تسمى heterotrophs. There are different sizes of cells. Prokaryotic cells range in diameter from 0.1 to 5 micrometers. Eukaryotic cells are typically larger than prokaryotic cells. They tend to be 10 to 100 times the size of prokaryotic cells, and their diameters ranging from 10 to 100 micrometer. أي أن الخلايا تختلف في أحجامها، فنلاحظ أن الخلايا بدائية النواة تكون عادة أصغر من الخلايا الحقيقية النواة، وتتراوح أحجامها بين 0.1 إلى 5 مايكرومتر. أما الخلايا حقيقية النواة فهي تكون عادة أكبر من بدائية النواة من 10 إلى 100 مرة، يعني أكبر حجما من الخلايا البدائية النواة، ويتراوح القطر مالتها ما بين 10 إلى 100 micrometers. The small size of prokaryotes allows ion and organic molecules that enter them to quickly spread to other parts of the cell.
Similarly, any wastes produced within a prokaryotic cells can quickly move out. أي أن الحجم الصغير للخلايا البدائية النواة يسمح للأيونات والمركبات العضوية بالدخول بسرعة وأيضا الانتشار إلى الأجزاء الأخرى من الخلية، وبنفس الوقت أيضا أنه الويست أو الفضلات يتم طرحها خارج البروكاريوتيك سيل أيضا بسهولة وبسرعة. However, large eukaryotic cells have evolved different structural adaptations to enhance cellular transport. مثل ما ذكرنا بالبداية أنه الخلايا حقيقية النواة هي أكبر حجماً من الخلايا بدائية النواة، ولكن مع هذا تحتوي هذه الخلايا على يعني تكيفات تسمح بحدوث عملية النقل الخلوي، واللي سوف نتكلم عنه بالتفصيل في السلايدات القادمة. Because the cells are very small in their size, so we need a microscope to be able to examine them. There are different types of microscopes such as light microscope, electron microscope, fluorescence, and transmission microscope. So the light microscopes allows us to see the objects as small as 200 nanometer. And in order to see the parts of cell that are smaller than this, we need to use an electron microscope. This type of microscope is big, expensive, and uses beams of electrons instead of light, and it allows us to observe objects that are only 0.2 nanometer. أي أن الخلايا لأنها صغيرة الحجم فنحتاج إلى المجهر لغرض فحص الخلية، وكذلك رؤية الأجزاء الدقيقة الموجودة في داخل الخلية. فهناك أنواع عديدة من المجاهر، منها اللايت مايكروسكوب والإلكترون مايكروسكوب وغيرها من المجاهر. اللايت مايكروسكوب يسمح برؤية الأشياء اللي عادة يكون حجمها 200 نانومتر، بينما إذا أردنا أن نشوف الحجم الأصغر من الأجزاء الخلية فنحن بحاجة إلى مجهر آخر، نوع آخر من المجاهر يسمى بالإلكترون مايكروسكوب. هذا النوع يكون more expensive than light microscope، وأيضا بالنسبة للحجم هو أكبر حجم من اللايت مايكروسكوب، ويستخدم الإلكترون instead of light، وممكن بهذا المجهر رؤية الأحجام الصغيرة اللي هي حوالي 0.2 نانومتر. As the cells are different in their size, they are also different in their shapes. So there are different shapes of cells such as cube shape, example cubical cells, and also long column shapes, for example goblet cells, rectangular shape, for example skeletal muscle cells, and spindle shape, for example smooth muscle cells. Also, some cells have projection, long projection, for example nerve cells, الخلايا العصبية. فإذا مثل ما حجم الخلايا يختلف، فإن الخلايا أيضا تختلف في أشكالها. قد يكون هناك الشكل المكعبي مثل هذا النوع من الخلايا، قد تكون الخلايا عمودية طولية مثل خلايا جوبلت التي توجد في الجهاز التنفسي، كذلك الشكل اللي يكون rectangular الذي يوجد في السكيلتال ماسلز، وأيضا عندنا السبايندل اللي هي المغزلية التي توجد في الخلايا العضلية الملساء. أما الخلايا العصبية تحتوي على long projection أي بروزات طولية. هذه هي الأشكال المختلفة من الخلايا. Cell structure. A cell examined under microscope will reveal an outer cell membrane enclosing an inner fluid jelly-like area called cytoplasm, and within the cytoplasm
there are different type of organelles such as Golgi complex, mitochondria, and endoplasmic reticulum in addition to the nucleus. في تركيب الخلية تحتوي الخلية على الغشاء البلازمي الذي يحيط بالسيتوبلازم، ويكون السيتوبلازم حاوي على العديد من الأورغانيلز أو العضيات مثل الميتوكوندريا، جهاز جولجي، والشبكة الإندوبلازمية، إضافة إلى وجود النواة. The three main components of cells: plasma membrane, an outer covering that separates the cell's interior from its surrounding environment; cytoplasm, consisting of a jelly-like region within the cell in which other cellular components are found; nucleus, a large organelle that may or may not be centrally within the cytoplasm. أي أن المكونات الثلاثة الأساسية في الخلية هي الغشاء البلازمي والسيتوبلازم والنواة. الغشاء البلازمي هو اللي يفصل المكونات الداخلية للخلية عن surrounding environment. أما السيتوبلازم هو المنطقة اللي تكون بشكل jelly like region والتي تحتوي على cellular components أو العضيات اللي سميناها العضيات المتمثلة بالجولجي كومبلكس، بالشبكة الإندوبلازمية، بالميتوكوندريا. أما النواة فهي أيضا تعتبر من العضيات الكبيرة التي ممكن أن تكون متواجدة أما في مركز الخلية أو قد يكون موقعها غير مركزي. فهذه هي المكونات الثلاثة الرئيسية في الخلايا.